الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم رب هذا الدعوة التامة والصلاة القائمة على نبينا محمد وسيدنا.
كذبا لعلك باخع نفسك على اثرهم من لم يمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما الارض زينه لها لنبلوهم ايهم احسن امنا وانا لجعلنا ما عليها صيد برجا ام حسبت ان اصحاب الكهف والرقيم كانوا من اياتنا عجبا اذا والفتت الكهف فقالوا ربنا اتنا من لدنك رحمه وهي لنا من امرنا رشدا ضربنا على اذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم من أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتتنا آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه إلها لولا يأتي عليهم بسلطان بين ومن أظلم من افترى على الله كذبا وإذا تزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمة وهي لكم من أمركم مرفقا ترى الشمس إذا طلعت تجاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله ومن يهد الله فلا هو المهتدى ومن يضل فلن تجد له وليا مرشدا ويحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ومليت منهم رعبا ذلك بعدنا تسألون بينهم قال قائلا منهم كم لبثتوا قال لبثنا يوما او بعض يوم قال ربكم اعلم بما لبثتوا فبعثوا احدكم بربكم هذا الى المدينه لينظر أيها أزكى طعاما فلياتكم برزق منه ويلتطف ولا يشربكم أحدا إنهم من يظهر عليكم يرجمونكم ويعيدكم في ملتهم ولن تفلح وإذا أبدا وكذلك أثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليه ربهم ألم بهم الذي غلبوا على أمرهم اتخذوا من عليهم مسجدا سيقولون أتلعادة بعض أم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة ثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدة ما يعلم إلا القليل فلا تنرى فيها إلا أمرهم ظهر ولا تستفيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فعل ذلك غد إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهدين ربي لقومي هذا رشدا ولبثوا بكافيهم 300 سنة وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به واسمع ما لهم من دونه ومن ولي ولا يشرك في حكمه أحدا وأتلى ما أوحي إليكم من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة ولا شيء يريدون وجهه ولا تهد عينيك وتهد زينتها في هذه الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا قل الحق من ربك ومن شاء فليوم ومن شاء فليكفر إنا تدنا الظالمين نارا أحاط بهم وإن يستغيثوا ويغاث بماء كالمهل يشوي وجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا وضرب لهم مثل رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفرنا بنخل وجعلنا بينهما زرقا كلتا الجنتين عدت كلا ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا كان له ثمر فقال أصل صاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز منك نفرا ودخل جنته وهو ظالما لنفسه قال ما أظن أن تبيد بدها وما أظن الساعة قائمة ولن رددت إلى ربي لأجدن خيرا فمن قلبا
قال له صاحبه وهو يحاول أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من لما سواك رجلا لكن الله ربي لا يشرك بربي أحدا لولا إذا دخلت جنته قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله أنا أقل منك مالا وولدا عسى ربي أن يؤتينا خيرا من جنتك ويرسل عليها من الصيد ويصبح معها ولن تستطيع له طلبها فهيت بذنبها ويصبح ينقلب كفيه على ما أنفق بها ويخاوي يزن على روشها ويقوي على يديه بأحدها ولم تكن له فئة ينصرونه من دون نصرها ذلك الولايه لله الحق وخير ثواب وخير عقبا واضرب لهم من الحياه الدنيا كما انزلناه من السماء واختلط به من الارض هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياه الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا يوم يسير الجبال وترى الارض بارزه وشرنا لله بعد يجي نصر أجيب بعد الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله استووا واعتدلوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Jesus, the nation of the United States of America.
بسم الله الحمد لله لا إله إلا الله تعالى شريك له لا مبدا ولا كل شيء قدير. رب أسألك خير ما بعد اليوم وخير ما بعد ربي وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما